من جديد أهلا بكم. استؤنفت الحركة في مطار الملك خالد الدولي بالعاصمة السعودية الرياض بعد حادث تحطم طائرة شحن تابعة لشركة لوفتهانزا الألمانية على أحد مدارجه الثانوية. وكان قائد الطائرة ومساعده وجه نداء استغاثة إلى برج المراقبة في المطار قبل أن تشتعل النيران بالطائرة وتنشطر إلى جزئين فور هبوطها على المدرج. هذا وسارع رجال الدفاع المدني إلى إخماد الحريق الذي شب في الطائرة، فيما أسعف القائد ومساعده ونقل إلى مستشفى المطار وهما الآن في حال مستقرة. وفي تفاصيل حادث تحطم طائرة الشحن الألمانية على مدرج مطار الملك خالد الدولي، أن الطائرة وهي من طراز MD-11 كانت قادمة من مدينة فرانكفورت في ألمانيا باتجاه العاصمة السعودية الرياض. وعلى متن هذه الطائرة القائد ومساعده، قائد الطائرة ومساعده فقط. قبل هبوطها على المدرج الثانوي في المطار وجه قائد الطائرة نداء استغاثة. بعدها مباشرة اندلع حريق في منطقة الشحن داخل الطائرة، ولدى هبوط هذه الطائرة ومن شدة ارتطامها بالمدرج انشطرت الطائرة إلى جزئين، وامتدت النيران التي اشتعلت في منطقة الشحن داخلها إلى باقي الأجزاء. قائد الطائرة ومساعده الوحيدان اللذان كانا على متن الطائرة نجيا وتم نقلهما إلى المستشفى لتلقي العلاج اللازم. وقد تعطلت حركة الطيران في مطار الملك خالد الدولي لأكثر من ساعة قبل أن تستأنف بصورتها الطبيعية.